صوت راية، صوتكن أقرب. موجز الأنباء من صوت راية، أسعد الله أوقاتكم. مقتل 30 مدنياً في قصف بالبراميل المتفجرة على سوق خضار في حي طريق الباب بمدينة حلب. مقتل شابين برصاص قناصة مشفى الشرطة في مدينة حرستا بريف دمشق. دولة الإسلام في العراق والشام تعتقل عناصر من الجبهة الإسلامية لدى اقتحامها بلدة سرمدة بريف إدلب. الرئيس الفرنسي فرانسوا هولاند يتهم بشار الأسد باستخدام المتطرفين للضغط على المعارضة السورية. منظمة حظر الأسلحة الكيماوية تعلن تأجيل نقل الأسلحة الكيماوية من سوريا وسوء الأحوال الجوية وراء تأجيل الموعد. الخارجية الأمريكية تعلن توجه وزير الخارجية الأمريكي جون كيري إلى الشرق الأوسط الأسبوع المقبل لدفع محادثات السلام إلى الأمام. سقوط صاروخين من لبنان على شمال إسرائيل، وإسرائيل ترد بإطلاق 20 قذيفة على بلدتين حدوديتين. وأخيراً، وزارة الصحة السورية تسحب دواء للسعال من الأسواق بسبب أعراضه الخطيرة. ختام موجز من صوت راية، إلى اللقاء.